ما تخافوش. تطمئن الناشطة والصحفية الفلسطينية منى الكرد أهلها لحظة اعتقالها من الشرطة الإسرائيلية التي اقتحمت منزلها بحي الشيخ جراح المقدسي، فلم تجد شقيقها المطلوب لإسرائيل محمد قبل أن يعود لتسليم نفسه، لكن القوات الإسرائيلية نجحت بأسر الفتاة المقدسية التي ما زالت تدب الرعب بإسرائيل، وارتبطت صورتها بصمود أهالي الشيخ جراح ورسالتهم للعالم بأن لن نرحل، فالسجان هو من يرتعد اليوم خوفا، أما الفتاة الأسيرة يبدو أنها لن تتنازل عن صلابة وقوة. بلدنوا علينا، ما معهم ولا أي قوة يعملوا شيء. اخرسي يا شيخ، اخرسي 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 اخرسي. Go back to Ukraine. Go back to Ukraine. Go back to fucking whatever you came from. أظهرتها منذ اليوم الأول لمحاولة المستوطنين والقوات الإسرائيلية تهجير أهالي الحي المقدسي واحتلال منازلهم، وبتمحوا واحد بنرسم 1000، سواء عبر صفحتها على فيسبوك أو إنستغرام ومواقع التواصل الأخرى، أو من خلال الظهور عبر وسائل الإعلام ومختلف شبكات التواصل الاجتماعي. ما يحدث في القدس وحي الشيخ جراح جريمة حرب يجب أن يحاسب عليها العالم، فاصحوا يا عالم وشوفوا شو عماله بيصير. لتدور مقاطعها المصورة العالم كله. هذا الحيوان اللي رسم على الجدارية، هذا الحيوان اللي رسم على الجدارية يا جماعة. وعلى رأسها حوارها مع يعقوب الإسرائيلي الأمريكي الذي كان يحتل منزل عائلتها في الشيخ جراح. You are stealing my house. And if I don't steal it, someone else is going to steal it. No one is allowed to steal it يا عمي. ورغم أن الفيديو مع يعقوب كان السبب الأول باكتساب منى الكرد شهرتها، إلا أن الفتاة المقدسية الصلبة أصرت على تحويل قضية الشيخ جراح إلى قضية عالمية، ونجحت بتعريف العالم كله بالقضية التي كانت تشتعل منذ سنوات دون أن يلحظها كثيرون، فكان الانتقام الإسرائيلي ليقف والدها أمام مركز اعتقالها وشقيقها داعيا الفلسطينيين لرد الجميل لولديه. يورجونا حالهم بهذا مصفر صلاح الدين حتى يدافعوا عننا ومحمد وكل الشباب الفلسطينيين. فمن هي منى الكرد؟ فتاة فلسطينية في 23 من عمرها، شاءت الأقدار أن تقطن عائلتها المهجرة من بيوتها وأراضيها على يد الجيش الإسرائيلي إبان نكبة عام 1948 في حي الشيخ جراح منذ عام 1956، لتغدو عائلة منى اليوم من ضمن الأسر التي تطالب المحكمة الإسرائيلية العليا بترحيل أفرادها من بيوتهم. وقفوا باب البيت جوا وبيحكوا لنا إحنا وأهلي وكل الأطفال وكل النساء يجب إنه نطلع من البيت. الكلاب طبعا رفضنا لأنه ما في قرار محكمة، هذا كله غير قانوني اللي عماله بيصير. فباتت الفتاة المقدسية إحدى الناشطات الفلسطينيات المدافعات عن الوجود الفلسطيني في حي الشيخ جراح بالقدس المحتلة. تتدخلش لا صور جورناليست. حتى قبل أن تتم دراستها للإعلام في جامعة بيرزايت، استثمرت منى إتقانها اللغة الإنجليزية لتصبح مؤهلة بقوة لتغطية معاناة أهالي حي الشيخ جراح. Do you know that they have stones and guns? They have stones and guns inside. فحولت بداية حسابها عبر إنستغرام إلى حساب نضال ضد إسرائيل، لتنقل الإعلامية الفلسطينية الشابة أحداث حي الشيخ جراح لحظة بلحظة. فظهر الفلسطينيون في مقاطعها المصورة يغنون ويهتفون رفضا لإخلائهم الإجباري من منازلهم، ويفطرون معا في الحي خلال شهر رمضان الفائت. فباتت فيديوهات منى شاهدا على القمع الإسرائيلي لأهالي الحي، ووثيقة لنساء ورجال يقاومون يبتسمون رغم القتل والاعتداءات والاعتقال. ومع الإسهامات الاستثنائية لمنى الكرد في نقل قضية حي الشيخ جراح إلى العالم، زاد عدد متابعيها من 13,000 فقط إلى أكثر من 300,000، رغم محاولة مواقع التواصل الاجتماعي حذف منشوراتها وحجبها.
وما زال من أشهر مواقف منى الكرد هجومها على رئيس وزراء إسرائيل بنيامين نتنياهو في مجلس حقوق الإنسان، ما رد عليه المسؤولون عن الجلسة بطرد منى من القاعة على الفور. وأنت إن كانت لديك رسالة إلى منى الكرد اكتبها لها في التعليقات. أنا ما ببكي لأني ضعيفة أبدا، صدقيني والله، بس ببكي لأنه نتعاملش مع دولة عادلة، احتلال، وهذه أرضنا. أنا انخلقت، ربيت، وعيت، كبرت هون، على أساس في يجي حدا ياخد